السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى هذا الفيديو ديالي يلقاكم الصحه اللي هي جيده. اليوم فيديو جديد غادي نقدم معكم حلوه بهرنيس بارده، كطيبش في الفران، كتجي زوينه بالحامض واعره. كتجي بنينه. المهم بقاو معايا شوفوا المقادير، وما تنساوش ابوني اللي باقي ما ديرش ابوني يديرها، وفعلوا الجرس باش يبقى ديما يوصلكم الجديد ديالي. كناخدو 4 الباكيات ديال الهرنيس، كل وحده فيها 42 غرام، وكنطحنوه. كنديرو 125 غرام ديال الزبده. هو هرنيس ديالي طحنته، كنخلط معاه الزبده. كاين اللي كيدير الزبده، ديري الزبده وديري معاه الحليب، انا درت هي الزبده بوحدها. كنحرك هكا هرنيس حتى كيشرب ليا الزبده مزيان. من بعد ما خلطت مزيان هرنيس مع الزبده، كناخذ هكا المول ديالي، ما كندهنو ما والو، كناخدو هكا عادي، كنفرش فيه هذاك هرنيس ديالي. كنبقى هكا كنضغط عليه هكا بالمعلقه مزيان. كنقادو باش كيجي كلشي العبر هو هذاك، كتجينا الجهه طالعه وجهه نازله. من بعد كناخذ نص لتر ديال الحليب، كنزيد عليه 4 المعالق ديال مايزينا، وكنديرو 5 المعالق ديال سنيده على حساب كل واحد وشنو كيبغي في الحلاوه. وكناخدو حامضه كنعصروها، والماء ديالها كنخدمو به حتى هو. كنحركو هكا مايزينا، واللي ما عندوش مايزينا البنات يدير غير الدقيق، حتى الدقيق حتى هو راه كيطلع زوينه. صافي بعد ما حركناها نديروها في الكاسرونه ديالنا، وغادي نردوها على عافيه اللي هي منقوصه، ونبقاو تنحركو يدينا ما تسكاش من تحرك. وكنا هذيك الحامضه اللي عصرنا جلوف ديالها هما اللي كنديرو مع الحليب، حتى هما كيطلقوا لنا مذاق اللي هو زوين. كنبقاو هكا تنحركو يدينا ما تسكاش من تحرك. من بعد هو الخليط راه تقال لي، حيت منه الحامض تقال. من بعد كنديرو النكهه ديال الحامض ولوين. يكون باقي سخون نكبو عليه النيس اللي درنا.
صافي من بعد البنات صافي كنخليه واحد شويه، ومن بعد ما خرجنا الحلوه ديالنا من الثلاجه البنات ها هي جات زوينه كتحمق. كنتمنىكم تجربوها وتردوا عليا الخبر.